الولد عنده ثقب في القلب ومحتاج عملية، والعملية في قمة الخطورة، ونسبة نجاحها هنا مش مضمونة. الإنجليز بيعملوها بمهارة، وده لأن الإمكانيات هناك أفضل، مع إن التاريخ عكس كده. أفندم، المفروض إن العلوم كلها مصدرها هنا الأرض دي. أصعب حاجة إن التاريخ يبقى ذكرى. أنا فادي حداد، وهذا بودكاست تلفزة. بهاي الحلقة رح نحكي عن المسلسلات التاريخية المصرية اللي تناولت العصر الملكي، مثل مسلسلات بوابة الحلواني والملك فاروق وهوانم جاردن سيتي، وعلاقتها بالنوستالجيا لما يسمى الزمن الجميل. رح يكون معي بالحلقة نرمين الشريف، باحثة وأكاديمية مصرية. أنا مواطن مصري عن قبل الاستعمار. أحمد غاني، كاتب وصانع محتوى مصري. دايما هتلاقي فكرة الباشا هو شخص سيء. إذا بناخد لفة على السوشيال ميديا العربية آخر 20 سنة، منلاقي إنه في حالة عامة متزايدة من الترحم على أزمان غابرة، وهالأزمان بتتراوح بين إنها من مراحل قريبة نسبياً مثل التسعينات والثمانينات، أو قبل بشوي السبعينات والستينات، أيام العز والزمن الجميل وزمن الطيبين، وبين مراحل من التاريخ أقدم بكتير مثل العثمانيين والأمويين والأندلسيين، وصولا للفراعنة والفينيقيين والكنعانيين والأنباط والسومريين والعصور البرونزية المتأخرة والإنسان البدائي النياندرتالي. والسؤال هون، ليش عم نحب نرجع للماضي؟ معقول نسينا أنه المطرب إيهاب توفيق علمنا أنه الأيام الحلوة ما بترجعش تاني؟ طبعاً مفهوم تقولولي إنه ما بيطلع لي أحكي وأنا أصلاً عامل بودكاست فكرته الأساسية هي النبش في الأنتيكة التلفزيونية للثمانينات والتسعينات وبدايات الألفينات، أدغدغ من خلالها المشاعر النوستالجية لجيل الميلينيالز البائس. بوعدكم أرجع لهاي النقطة بعدين، بس هلأ خلينا نفوت بالموضوع. سنة 92 انعرض الجزء الأول من مسلسل المصري بوابة الحلواني، تأليف محفوظ عبد الرحمن وإخراج إبراهيم الصحن، وكان بطولة محمد وفيق وأحمد راتب وأسامة عباس وسمية الألفي وشيرين وجدي وعلي الحجار وخالد النبوي وغيره. المسلسل بيحكي عن مرحلة حكم الخديوي إسماعيل لمصر بآخر القرن 19 بفترة حفر قناة السويس، وبيستعرض هالفترة من خلال عائلة الحلواني بقرية الفرمة واللي صارت مدينة بورسعيد بعد حفر القناة، ومن خلالها العائلة وتداخلاتها مع الطبقة الحاكمة والفلاحين بيسلط الضوء على الحياة الاجتماعية والسياسية والاقتصادية بهديك المرحلة المفصلية من تاريخ مصر الحديث. بينتهي الموسم الأول بافتتاح قناة السويس، وبيرجع بعدين بثلاث أجزاء تانية بال94 بال97 والجزء الرابع والأخير سنة 2001 اللي بينتهي بخلع الخديوي إسماعيل وغرق مصر بالديون. نهاية حزينة بس بترسم بورتريه تاريخي غني بيجمع المصريين على حكاية فيها دراما وطنية مشتركة، وبتأجج مشاعر حنين وفخر لمصر اللي بناها كان بالأصل حلواني، وعشان كده مصر يا ولاد حلوة الحلوان. وعشان كده مصر يا ولاد، مصر يا ولاد حلوة الحلوان. نرمين الشريف ترجع بذكرياتها لأول مرة شافت فيها بوابة الحلواني. أكتر حاجة فاكراها في بوابة الحلواني كان الأوبننج بتاع كل حلقة من السيزن الأولاني، ده كان بتاع كتير. المصريين عمال بالسخرة ماشيين معذبين حافين، كلهم لابسين أبيض فأبيض، شايلين فاس على كتفهم ورايحين يحفروا القناة، وصوت علي حجار ميلودراما الأحزان قد إيه إحنا we are oppressed. مشهد عنيف إن فعلا المواطن يتفرج عليه وبعدين يخش ينام. يعني أنت بتبقى خارج حاسس أنا مواطن مصري وينعل قبل الاستعمار. محفوظ عبد الرحمن مؤلف المسلسل بيقول في وحدة من مقابلاته إنه اللي خلاه يكتب المسلسل هو اطلاعه على وثائق عن حفر قناة السويس، بيّن من خلالها وفاة أكثر من 120 ألف عامل خلال المشروع بوقت كان عدد سكان مصر 4 مليون بس. فإذا المسلسل كان فعلا وراه حافز عاطفي وطني. بس كمان عبد الرحمن اللي معروف بحبه للتاريخ وكتابة مسلسلات وأفلام تاريخية مهمة مثل مسلسل أم كلثوم وفيلم ناصر 56، كان دايما عنده رؤيته الخاصة للحدث التاريخي. هو التاريخ رغم أنه علم إلا أنه علم متحرك، يعني ما زال مستمر في ديناميكية بتقول حاجات تانية. فالتاريخ طبعا لازم يوثق. وجهة النظر الذاتية أنا لا أنكرها، نعم، ولكن هي مجرد شهادة من شهادات التاريخ. المسلسل مش بيحكي بس عن
دوائر السلطة، مش بيحكي بس عن القصر الخديوي والحاجات اللي بتحصل، أو مثلا مش بيحكي عن المقاومة مثلا في وقت عرابي، أو لا، هو بيحكي عن العائلات والبيوت المصرية والواقع المصري كان عامل إزاي. يعني بنشوف من خلالهم بقى عملية حفر القناة بدأت إزاي، المشاكل، المعاناة اللي عاناها الشعب المصري وقتها، العيلة نفسها كمان معاناتها الشخصية، خطف بنتهم اللي هي أصيلة، وبعد كده ربطها إن هي تكون شخصية تاريخية معروفة زي شخصية ألمظ. ويعني هي الحتة دي أنا استغربتها قوي لما اتفرجت على المسلسل من فترة قريبة، قلت هو ليه قرر إن هو يحط حاجات كده مع بعض؟ بس طبعا هي بتبقى حاجة حلوة قوي إن أنت يتحط لك شخصيات حقيقية وحواليها شخصيات كتير خيالية، فأنت بيبقى أقرب للمعايشة، وبتصدق يعني أفضل بشكل أحسن، وبتعيش القصة كأنها يعني حصلت فعلا في الوقت ده. وطبعا بوابة الحلواني ما كان أول مسلسل بتدور أحداثه بمصر الملكية، بس على عكس مسلسلات تانية كانت الأحداث التاريخية فيها بالخلفية الدرامية لشخصيات خيالية، في بوابة الحلواني الشخصيات التاريخية وأحداثها بتشكل محور السرد الدرامي. وكان ملفت بالتحديد إنه نشوف شخصية ملكية رئيسية في المسلسل، واللي هي الخديوي إسماعيل، كرجل دولة مصري تقدمي بقود انتقال مصر للحداثة، ومش كرجل سلطة فاسد ومبذر مثل ما تعودنا نشوف رموز الملكية في مصر بعد ثورة 52. يعني مثلا بفيلم ألمظ وعبد الحمولي سنة 62 ببين الخديوي إسماعيل نفسه رجل شهواني وفاسد، بينما في بوابة الحلواني منشوفه مشغول بشكل أساسي بشؤون الدولة وتحديثها وتأكيد السيطرة المصرية على مشروع قناة السويس بمواجهة أطماع دوليسيبس وغيره من الأشرار الأجانب والمحليين. وهي قراءة تعتبر فيها مراجعة تاريخية. أنا عاوز الكنال أكتر من ديليسيبس نفسه. في الموسمين الثاني والثالث والرابع منشوف الخديوي إسماعيل أقل مثالية مع تعقد الأحداث والمؤامرات، بس مع هيك بضل تأسيس الشخصية اللي ترسخ بالموسم الأول بأكد صورة معينة عنه إلى حد ما إيجابية. عاوز أعرف إيه اللي هيحصل. محفوظ عبد الرحمن اعترف بأنه فعلا لما دخل المشروع كان عنده نظرة سلبية كلاسيكية عن الخديوي، بس مع الشغل على المسلسل لقى أنه فعلا شخصية جديرة بالإعجاب، وأنه فعليا المؤسس الحقيقي لمصر الحديثة. أحمد بيعتبر أنه كاتب المسلسل قدم الخديوي إسماعيل بشكل موضوعي ضمن سياق دراما اجتماعية واقعية. هو ما جابوش بشكل ملائكي وما جابوش بشكل شيطاني زي ما كان بيجي في اوقات كتير قوي. فان كاتب ناصري يعني مؤمن بالفكره الناصريه وكده، ان هو يكتب عن الفتره لواحد من اسره محمد علي بالقدر ده من الانصاف، ويبين ان في مميزات وفي عيوب وفي مشاكل وفي حاجات كويسه عملتها الاسره العلويه، وبين فعلا الواقع الاجتماعي المصري بشكل مميز قوي في الفتره دي. بنقدر إذا نقول إنه بوابة الحلواني كان نقطة ذروة لموجة من المسلسلات اللي طلعت بهديك الفترة من التسعينات، واللي عرضت حواديت بتدور أحداثها بمصر زمان مثل ليالي الحلمية وزيزينيا وحديث الصباح والمساء وغيرها، أو مسلسلات مش بالضرورة تاريخية بس بترسم تصور مثالي عن قيم الشخصية الوطنية المصرية مثل ضمير أبلة حكمت وأرابيسك، وهم من كتابة أسامة أنور عكاشة، واللي برأي نرمين ساهمت برسم صورة معينة عن الهوية المصرية. هي مثلا افكار زي فكره مثلا الاستثنائيه المصريه، ودي كانت فكره اسامه انور عكاشه كان اوبسيست بيها. فكره ان مصر دي هي الثقافه اللي بتنصهر فيها كل الثقافات، والفكره المالتينج بوت، وانه في حاجه كده تايمليس واترنال، وهي دي مصر، وكأن ده بيشكل الكومن سنس التاريخي. يعني انت ما بتقدرش تقول ان هو ده التاريخ، بس هو ده المنظور اللي بتشوف بيه التاريخ. واعتقد ان ده حصل لي وحصل لكتير من الجماهير، وده اللي لقيته بعد كده في البحث بتاعي، انه بتتحول الميلودراما من جانرا للانترتينمنت لطريقة لرؤية العالم. وده بيحصل لما الرسالة تتكرر وتتكرر من مسلسل للتاني للتالت. الناس مش بس بتتفرج، الناس بتشوف نفسها جوه المسلسل، بتاخد طريقة الشوف دي كطريقة لرؤية العالم. بس ما لازم ننسى أنه التسعينات مثل ما حكينا بحلقات سابقة فترة مفصلية بتاريخ التلفزيون والإعلام العربي، فضائيات وإنترنت وتغييرات عالمية على المستويات السياسية والاقتصادية كانت عم تخلي سيطرة الدول على الخطاب الرسمي والسرديات الوطنية تبلش تتعرض للتحدي والمنافسة في إطار سوق إعلامي أكثر انفتاحا. أحمد بيعتبر أنه في مسلسل تاني هو اللي أسس أكثر من غيره لهذا الاتجاه النوستالجي، وهو مسلسل هوانم جاردن سيتي سنة 97. كان دايما في اتجاه سواء في السينما او الدراما المصريه لتشويه صوره الاثرياء المصريين
وقت الفترة الملكية دايما هتلاقي فكرة الباشا هو شخص سيء، هو الشخص اللي ما عندوش أخلاق، هو الشخص اللي بيستغل الفلاحين، هو الشخص اللي ابنه بيضحك على بنت الفقراء يعني يغرر بها وبعدين يتخلى عنها أو كده. لكن مسلسل هوانم جاردن سيتي أنا أفتكر إن ده أول مسلسل في حياتي إن أنا أشوف الهوانم والبشوات بشكل إنساني، هم ناس طيبين وكويسين ومش متسلطين ومش متنمرين وكده يعني، لا. على كل حال، بضل العامل المشترك بين هاي المسلسلات اللي حكينا عنها واللي تناولت التاريخ الحديث والمعاصر لمصر إنها كانت إنتاجات مصرية خالصة. يعني إنتاج قطاع الإنتاج المصري بكتاب ومخرجين وممثلين مصريين بطبيعة الحال. بس اللي صار سنة 2007 كان إشي مختلف. بهديك السنة أنتجت MBC الشبكة السعودية مسلسل الملك فاروق. هالمسلسل كان من تأليف المصرية لميس جابر وبطولة مجموعة كبيرة من الممثلين المصريين مثل وفاء عامر وعزت أبو عوف ونبيل الحلفاوي. أما الإخراج فكان للسوري حاتم علي، وحتى دور الملك فاروق نفسه لعبه ممثل سوري هو تيم حسن. وهيك مسلسل ملك فاروق ما كان الأضخم إنتاجيا وبس، كمان كان الأكثر إثارة للجدل. هو مش عن أي ملك من سلسلة ملوك مصر، هو الملك اللي قامت عليه ثورة أو انقلاب الضباط الأحرار، واللي برحيله تأسست الجمهورية الموجودة اليوم. كثير انتقادات اتهمت المسلسل بتجميل صورة الملك فاروق اللي لفترات طويلة كانت صورته بالفن والأدب والمناهج الدراسية الرسمية لمصر كرمز للفساد الأخلاقي والسياسي. بالمسلسل شفنا فاروق كشخص عنده جوانب سلبية كرجل ثروة وسلطة، بس بنفس الوقت عنده مواقف إيجابية، وبحياته الشخصية شفناه كزوج وأب، والأهم كابن مغلوب على أمره ضل طول عمره مكسور بسبب عدم حصوله على الحب اللي بيحتاجه من أبوه وأمه. غلبان يعني، مثل ما بتقول كاتبة المسلسل لميس جابر. فاروق كان غلبان. فاروق ما كانش يقدر ينقل عسكري من شبرا لقصر النيل. مع انه حاتم علي اكد بمقابلاته انه هو مش معني بتلميع صورة الملك فاروق او النظام الملكي، واللي هي تهمة التصقت بالمسلسل من اللي انتقدوه، بس كمان ما اخفى انه المسلسل فرجى جانب من التاريخ بنظرة جديدة. العودة الى الماضي حقيقة لا تعني ابدا رغبة في إعادته. حاول هذا المسلسل أن يعيد قراءة التاريخ ربما من زاوية مختلفة، وهذا ما أعاد تشكيل كثير من الأفكار والآراء، وأعتقد أن هذه واحدة من مهمات ووظائف الدراما. إعادة مراجعة التاريخ المعاصر لمصر هاي عملت حالة من الجدل في الشارع المصري وفي الصحافة. مثلا اتهم أسامة أنور عكاشة كاتب مسلسل ليالي الحلمية مسلسل ملك فاروق بالترويج للملكية على حسب أهواء الجهة الممولة. ومع هيك الكاتبة لميس جابر ما بتخفي إنه هي نفسها أعادت النظر بنظرتها لثورة 52 وعبد الناصر تحديدا. أيوة، ما احنا كلنا الجيل اتضربنا بعبد الناصر فعلا. وأنا بحضر المسلسل فاروق قريت كتاب خلصته قعدت أبكي. أنا إلى هذه السن وأنا مخدوعة، ما فيش تفكير، ما بتناقش مع نفسي. بس لو سلمنا جدلا انه فعلا صناع المسلسل مآمنين انه الملك فاروق انظلم وحبوا ينصفوه، فبالنهاية لميس جابر هي كمان كاتبة مصرية ومن حقها انها تقيم تاريخ بلدها وتحكيه من الزاوية اللي بتشوفها. وبيطلع لنا نسأل، ما دام هاي المراجعة التاريخية للملكية بمصر شفناها من قبل بمسلسلات مثل بوابة الحلواني مثلا، مش اختراع مسلسل ملك فاروق، ليش هالقد الموضوع عمل مشكلة هاي المرة بالتحديد؟ بعتقد ان بوابة الحلواني زيه زي نوع معين كده من المسلسلات، اللي هو في نوع كده اللي هو بتاع The Nation as a Mise-en-Scène، انه في بقى كافة طوائف الشعب، في representation لكل حد من المجتمع. الملك فاروق ما كانش كده، هو شخصية واحدة. الملك فاروق ما فيهوش اصلا مشاهد بنشوف فيها الشعب بيبان يا اما مجاميع بتتظاهر قدام القصر، يا اما بيبان كده فيلر ماتيريال. عشان بنشوف مشهد في مثلا قصر راس التين في اسكندريه، وبعدين بيروح قصر مش عارف القبه في القاهره، فتلاقي مواطن بيشيش وهو ده الترانزيشن يبقى مكتوب جنبها القاهره فيه. الفرق ده ما بين البطوله اللي هي فوكست على جسد وتجربه وحياه ملك versus اللي بيتقال عليه، حتى كانوا بيقولوا كده عليها في الميديا، الملحمه التاريخيه، الملحمه اللي فيها كل الاشخاص بتطلع وبنتابع صعودهم ونزولهم الطبقي وصراعاتهم مع بعض وشايفين بعض ازاي وبيتطوروا. فرق كبير. المسلسل برضو انا عايز اقول ان هو ما تناولش حاجات كتيره قوي كان ممكن فعلا ينتقد عليها الملك فاروق. بينوا ان هو
كان مضطر لاختيارات كتيرة قوي، لكن لو رجعنا للتاريخ هنلاقي ان هو ما كانش مضطر ليها، ان كان عنده اختيارات تانية، لكن هو دي كانت يعني تفضيلاته او كان وجهة نظره. انا بالنسبة لي يعني الدقة التاريخية في مسلسل الملك فاروق ما اقدرش احكم هو يعني قد ايه 100% دقيق او لا، لكن المسلسل تعرض لهجوم في الاساس عشان الثلاث حاجات دول، عشان جت النتاج ان هي غير مصرية، عشان تاني حاجة ان المسلسل تناول شخصية سياسية بارزة جدا، تمام، وبرر لها حاجات كتير، وتالت حاجة ان الشخصية الرئيسية مش ممثل مصري، فيعني ده برضو ايه بيستدعي هجوم بعض الاحباب والصحفيين وكده اللي بيبقوا يعني انت عارف برضو مثلا ممكن ينتقدك مش عشان انت عملت شيء وحش، هو ينتقدك عشان هو صاحب حد في المجال الفني يعني. بطبيعة الحال القيمة الإنتاجية العالية لمسلسل ملك فاروق واللي انعكست بتفاصيل الديكورات الفخمة والأزياء الأنيقة خلت المسلسل يساهم بدغدغة مشاعر الحنين لكتير من المشاهدين المشتاقين لزمن كانت في مصر مختلفة عن الوقت اللي انعرض فيه المسلسل. نسخة سابقة عن مصر كانت في بلد كوزموبوليتاني ومتحرر، أو يمكن ببساطة نسخة سابقة فيها الناس أنيقين ومؤدبين والشوارع ما فيها تحرش بالبنات مثل ما الأسطورة بتقول. في فيلم عمارة يعقوبيان الشهير سنة 2006 بيوقف زكي بيك الأرستقراطي السابق اللي لعب دوره عادل إمام في ميدان وسط البلد وهو سكران وبيصرخ بحسرة: إحنا بزمن المسخ، إحنا في زمن المسخ. هالمشهد بيمثل فعلا رأي بعض شرائح المجتمع اللي بيتخيلوا صورة مثالية عن الماضي الملكي في مصر ما قبل 52 أو ما صار يسمى بالزمن الجميل. أنا بفضل النظام الملكي وبشعر أن مصر في خلال الملكية كانت دولة ديمقراطية، وكان هناك برلمان قوي، وكانت دولة عظيمة، وكان الجنيه المصري كان جنيه، وكان الاقتصاد المصري اقتصاد قوي. وجهة نظر فيها اجتزاء ووجهة نظر مغلوطة تماما. حتى كلمة زمن الفن الجميل دي كلمة يعني غير موضوعية أصلا، مش حاجة اسمها زمن الفن. زمن الفن الجميل إيه؟ ما أنت مثلا هتيجي تقول لي إن كان عندنا فاتن حمامة وسعاد حسني، ماشي، ده اللي وصلوا لك دلوقتي، لكن كان في حاجات تانية كتير مش كويسة. زي ما أنت دلوقتي في حاجات بتحصل بعد 20 30 سنة الناس هتشوف ان في اعمال احنا بنعملها دلوقتي يقول لك ان يا ده كان عندنا فن جيد جدا، اللي هم الثلاث اربع مسلسلات او الفيلمين ثلاثه في السنه لما هيتجمعوا مع بعض هتفتكر ان العصر ده كان عصر مميز قوي. لا، هو فيه كويس وفيه وحش، وكل وقت فيه حاجه عظيمه وفيه حاجه وحشه. والسؤال هون هو ليش في كتير ناس مقتنعين انه زمان الدنيا كانت احلى وبيتمنوا يرجعوا لزمن هم اصلا ما كانوا مولودين على ايام؟ اسمحوا لي اتفلسف شوي. مصطلح نوستالجيا هو مزيج من الكلمتين اليونانيات، نوستوس اللي بتعني العودة للوطن، وألغوس اللي بتعني الألم. في بداياته كان المصطلح لحالة طبية بتعبر عن الأمراض الناتجة عن الحنين للوطن. تحول لمفهوم ثقافي واجتماعي، تحولت فيه نوستالجيا لظاهرة نفسية مركبة تتقاطع فيها الذاكرة مع الهوية والخيال الاجتماعي، وتطورت النظريات اللي تناولتها بين الفلسفة وعلم الاجتماع والدراسات الثقافية لتكتشف أبعادها. نيكولاس ديمس بيشوف إنه النوستالجيا مش مجرد شعور عاطفي، بس هي استراتيجية سردية للذاكرة اللي بتسعى لإعادة ترتيب الزمن وفقاً لرغبة الحاضر. يعني إنه الإنسان بيستدعي الماضي مش لأجل الماضي، بس عشان يعطيه معنى جديد يعوض فيه إحباطاته من الحاضر. من ناحية تانية قدم كارل ماركس إطار مادي لفهم النوستالجيا كاستجابة نفسية لاغتراب الإنسان عن ذاته في ظل الرأسمالية الحديثة، وين بيتحول الماضي لسلعة استهلاكية. بتبين هاي المقاربات إنه النوستالجيا مش حالة شعورية بسيطة، بل بناء ثقافي ناتج عن عوامل متداخلة: التحولات الاقتصادية والأزمات السياسية وتسارع الزمن التكنولوجي والشعور الجمعي بفقدان المعنى. على السوشيال ميديا الصفحات المخصصة للنوستالجيا بتتحول لفقاعات وغرف صدى بتردد هذا النوع من المشاعر والأفكار. نرمين كتبت أبحاث كتيرة حللت فيها النوستالجيا لما يسمى بالزمن الجميل، خصوصاً في سياق صفحات السوشيال ميديا اللي بتشارك صور وفيديوهات عن الزمن الجميل لمصر. اللي اكتشفته في الحتة دي ان هو ما هوش زمن، يعني ما هوش حقبة ولا المشروع سياسي واحد ولا لحظة تاريخية واحدة، وده رد فعل اعتقد للخوف من الحكم على الماضي، علشان ناس كتير قوي عندها أزمة في معرفة ايه اللي حصل حقيقي في التاريخ. احنا عندنا بعد 52 سيطرة كاملة على الميديا، كل اللي بيتقال ان فاروق ده خمورجي وبتاع نسوان عميل للخواجات وتاتا في قفل تام للاركايفز، الناس متعرفش ايه اللي حصل في الحقيقة، بس في مذكرات
او الحاجات اللي الناس بتكتبها. فبعد موت عبد الناصر تطلع مذكرات بتحن للملك فاروق وبتشتم في عبد الناصر، وبعد موت السادات تطلع مذكرات بتشتم في السادات وبتحن للخلافة وبتحن فالقصة عمالة في غياب للمعلومات التاريخية الحقيقية، والغياب ده مش بيخلق فراغ، بالعكس بيخلق دوشة فيها أصوات كتير. فده اللي كنت بلاقيه في مجتمعات الزمن الجميل، هو دوشة مبنية على دوشة، هو ناس من كتر غياب المعلومة التاريخية هم خلاص تمسكوا بالصورة اللذيذة الأخلاقية بتاعة الزمن الجميل، ومش عايزين يسيبوه. بوقت عم تتحول فيه كل نشاطاتنا وتفاعلاتنا على الانترنت لبيانات والجوريثمز، نقدر نقول انه المادة التفاعلية النوستالجية على السوشيال ميديا هي سلعة رأسمالية تواصلية بشكل أو بآخر. وهذا الاشي شفناه كتير مؤخرا بتوظيف للنوستالجيا في الحملات الإعلانية في مصر مثلا كاستراتيجية تواصل بتزيد من الارتباط بين العلامة التجارية والمستهلك بحكم تأثيرها على الشعور العاطفي عنده. فاكر ايام لمتنا. اوكي بعترف انه انا كمان عم بستخدم النوستالجيا كاستراتيجية للتأثير على مشاعركم العاطفية وزيادة التواصل والارتباط معكم وتشجيعكم على الاستماع لأفكاري العشوائية في هذا البودكاست. ولا يعني حلال لدعايات شيبسي وفودافون وحرام علي؟ في فيلم ميدنايت إن باريس لودي آلن بيكون بطل الفيلم روائي محبط حاسس إنه مولود بالزمن الغلط، وبيكون مقتنع إنه لو رجع فيه الزمن لعشرينات القرن العشرين وهو موجود بباريس رح يكون بقمة عطائه الأدبي. بواحد من المشاهد بيحاول واحد صاحبه يشرح له غلطه وبيحكي له التالي حسب ترجمة معامل أنيس عبيد في القاهرة: الحنين هو إنكار للحاضر المؤلم، المغالطة التي تسمى تفكير العصر الذهبي، وهي الفكرة الخاطئة بأن فترة زمنية مختلفة أفضل من التي نعيشها. إنها عيب في الخيال الرومانسي لمن يجدون صعوبة في التعامل مع الحاضر. إحنا يا جماعة فعلا عنا صعوبة في التعامل مع الحاضر، بس مش بس لأنه الماضي كان مثالي، لأنه الحاضر هو اللي صعب. والرب يبارك الجميع. إذا عجبكم المحتوى ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكم الفيديوهات أول بأول. ما فيك هدد.